إذا ما شفت ولد بحضنك وقتها مستحيل صدق إنه زواجك من أمير حقيقي. بلكي صار معه شي مثل قبل، بلكي رجع. إيجيت كبر وعم يشوف أبوه شو عم بيصير معه. خلصينا من هالعذاب هاد كلياته بترجاكي. ولهيك أنا سويت لك لعبة السعادة. عمتي أويا ساعدتني. عجبتك؟